الخوت، السلام عليكم. اليوم غنوريكم الطريقة كيفاش تسحبوا بالدرهم المغربي. اول حاجة تتجيو لهذا ال réglage هذا، تتجيو لهذا ال retrait، connexion شوية ثقيلة، تنهبطوا لتحت نلقاو هاد 1xBet espèces. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش هاد 1xBet espèces، غيكونوا شارجاو بماستر كارت ولا بشي طريقه واحدة اخرى، راه ما تبانش ليهم هاد 1xBet espèces. خاصك تتشارجي عندنا عادي يمكن لها تبان لك. المهم تتجيو لهاد 1xBet espèces، هنا تدير الثمن، هنا غدير العنوان اللي غنعطيك انا اللي هو غدير قنيطره، وهنا لتحت غتلقى كمال، ها هي كمال. هنا تدير ال montant الفوق، تختار ال montant، نديرو 2000 درهم. هنا نديرو confirmer. بالنسبة للناس اللي مدخلين النمرة ولا هذيك ديال جوجل، راه الكود غيوصلو في النمرة. انا ما عاملش يجيني الكود في النمرة، غندير confirmer. صافي راه دازت l'opération. تنطلعو الفوق هنايا، ها هي en examen 2000 درهم en examen. غتبقاو ديرو actualiser حتى يطلع الكود. صافي ها هو طلع الكود، غنكليكيو على كود. هذا هو الكود اللي غادي تعطيني وال ID، عطيني هذا ال code وال ID. حنا غادي نسحبوها، غدوز عندنا في l'application ديال 1xBet وغتعطينا ال RIB ديالك. ملي عطينا ال RIB ديالك غنصيفطوها لك للبنكه ديالك. ما عندكش شي بنكه غنصيفطوها لك الوفا كاش ولا كاش بليس. بالنسبة للناس اللي ما تتقبلش ليهم l'opération تعطيهم rejeté هنايا، مناش المشكل. بعض المرات ما تيكونش مكمل المعلومات الشخصية ديالو. هنايا تيدخل هنا راه تيكون واحد ستيلو، الا كان واحد ستيلو باقي هنا راه خصو يعمر المعلومات، غادي تعطيه rejeté الرفض ومكتوبه هي سبب الرفض. بعض المرات تيكليكيو الدراري على ديك rejeté ما تعطيهم والو، هي راه تتكون من هنا. هذاك ستيلو ما خصوش يبقى هنا، راه ماشي من النمرة ولا الايميل، راه من هاد المعلومات الشخصية، الاسم، النسب، اسم العائلي، التاريخ فاش تزاديتي، هذاك المعلومات كاملا خصهم يكونوا. هذا هو اللي كاين. الطريقة راه سهلة كيف ما وريناكم. تجي ال retrait غتعطيني هاد الكود هذا. ال connexion الاخوان شوية ثقيلة، ها هي بعد المرات اللي خرجتي غتلقاه هنا، كليكي على هذيك الخضرة تجي الكود. صافي غتعطيني هاد الكود هذا، غنسحبوها تنصيفطو لك الفلوس. هذا هو الشرح ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.